السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد مع اسيل ديليس. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا طاغط دانيفرسير بدون جينواز بمكونات سهله ومبسطه وسريعه. اذا بقاو معنا حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا المقادير وطريقه التحضير. اذا نبداو بسم الله على بركه الله. لهاد الوصفه غادي نحتاجو 3 ديال البيضات، كاس قل ربع ديال السكر، كاس قل ربع ديال الزيت، وكاس ديال الحليب. غادي نحتاجو ايضا 14 غرام ديال خميرات الحلويات و7 غرام ديال الفانيلا، 2 معالق كبار ديال الكاكاو مر، 250 غرام ديال الدقيق ما يعادل 2 كيسان ونصف. فواحد الاناء غادي نديرو 3 ديال البيضات، غادي نزيدو معاهم كاس الا ربع ديال السكر و 7 غرام ديال الفانيلا. غادي نضربوا الخليط بالباتور حتى يولي اللون ديالو ابيض. غادي نلاحظوا ان اللون ديالو تغير ولا ابيض. غادي ياخذنا واحد 4 دقائق حتى 5 دقائق على الاكثر. اذا موراها غادي نبقاو نزيدو الزيت بشويه بشويه ونزيدو الحليب حتى نشوفوا بان الخليط ديالنا تجانست المكونات ديالو. كنزيدو في الخلط ديالنا حتى يولي على هذا الشكل. من بعدها غادي نشدو ديك الكميه ديال الدقيق اللي عندنا وغادي نغربلو غير النصف ديالها. غادي نغربلو غير نصف الكميه للمره الثانيه، يعني كنكونوا ديجا مغربلينها من قبل وكنوليو نغربلوها باش كيتهوى الخليط ديالنا. صافي كنكملوا الخلط ديالنا دائما بالباتور. كنزيدو نكملوا مع كميه الدقيق اللي بقات لنا نغربلوها حتى هي. كنا في الاول درنا النصف ودابا غادي نكملوا النصف الثاني. للتذكير قلنا بلي درنا 250 غرام ديال الدقيق اي ما يعادل 2 كيسان ونص. كنكملوا التغربيل مع خميرات الحلويات حتى هي كندوزوها، و 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر. كتكون هذه هي لا تيكستور ديال المادلين ديالنا، كيجي خفيف ولامع باش كيعاوننا في الطياب. كنشدو هذيك الكميه ديال الخليط اللي عندنا وكنقسموها الى 4 اقسام باش كيعاونونا في الطياب وكيجيو متساويين في الطبقات.
كنجيبو طيفان العاديه اللي كنطيبو فيها لي كريب اولا البغرير ولا خرينغو. عندي طيفان القطر ديالها 20 سنتيمتر، هي اللي غادي نطيبو فيها هاد الماطلين. كنجيبو المقله ندهنوها بشويه ديال الزبده ونرشوها بالقليل من الدقيق للتاكد بان الخليط ديالنا ما غاديش يلصق. الا شفنا بان الخليط تقال واحد شويه وغادي يعذبنا نزيدو له القليل من الحليب. هاد الزبده والدقيق كتكون غير في المره الاولى فقط، من بعدها غادي نبقاو نمسحو طيفال غير بمنديل ناشف ونطيبو فيها وما كتلصقش معانا. اذا بهاد الطريقه كنبقاو نوصلو الخليط ديالنا لكاع الجوانب ونديروه بطريقه متساويه. كنديروه على نار مهيله بزاف وكيطيب وهو مغطي. نبقاو نحلو عليه مره باش نشوفوه فين وصل بالطياب. الا شفنا بان السطح ديالو ولا ناشف نعرفوا بانه صافي طاب من تحت. غادي نبقاو نحيدوه هكا بشويه ونقلبوه باش يطيب لنا من الجهه الثانيه غير واحد 10 ديال الثواني على الاكثر ونحيدوه. صافي بهاد الطريقه كنكملوا الطياب ديال الطبقات اللي باقيين. للتذكير الزبده والفرينه كتكون في المره الاولى فقط، من بعدها كنبقاو نمسحو بمنديل ونطيبو عادي. اذا كيجي هذا هو الشكل النهائي ديالهم بعد ما كنطيبوهم. كتجي الطبقه سميكه. انا عندي هذه تهرست لي واحد شويه بصح ماشي مشكل، غادي نديروها في الوسط. غادي نخليوهم يبردوا واحد شويه على ما نوجدوا الكريمه ديالنا. نجيو باش نوجدوا الكريمه غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الحليب بارد مزيان. انا كنت خليته تقريبا 3 ديال السوايع في الكونجيلاتور، و 2 علب ديال لا كريم شانتيي ديال 100 غرام. انا استعملت هاد لا كريم شانتيي، نتوما تقدروا تستعملوا اللي موجود عندكم. و2 معالق كبار ديال الكاكاو الحلو. الكاسرول ديالي درتها في الكونجيلاتور هي والحليب 3 ديال السوايع قبل، يعني كانت بارده مزيان. اذا نبداو بسم الله على بركه الله. نحطوا لا بودغ ديالنا ونزيدوا عليها الحليب، 2 كيسان ديال الحليب. من بعد ما تضاعف الحجم ديال لا كريم ديالنا كتولي على هذا الشكل. كنزيدوا عليها هذيك لا بودغ ديال الكاكاو الحلو بشويه حتى نحصلوا على لا كولور اللي حنايا بغينا في لا كريم. نقدروا ايضا نخليوها بيضه. كندوزو مباشره باش نبداو نمونطيو لا طاغط ديالنا. نبداو بلا كريم شونتيي هي الاولى، نديرو فوقها الطبقه الاولى نتاع الماطلين باش ما نوسخوش هذاك البلان دو طرافاي ديالنا. غادي نحطو واحد الورقه نقسموها بهذا الشكل ونحطوها في الجناب. غادي نسقيوها بالسيرو اللي وجدناه فيه كاس ديال الماء، نص كاس ديال السكر و7 غرام ديال لافان.
بعد ما كملت المونتاج ديال لاطاغط وغلفتها بلا كريم، انا غادي نخليها في الثلاجه ليله كامله. نتوما تقدروا تخليوها من 3 حتى ل 4 ديال السوايع في الثلاجه باش هذيك لا كريم تشد في راسها وما تعذبناش كي نجيو نديكوريو. من بعد ما باتت ليله كامله في الثلاجه، هنا انا عندي 140 غرام ديال الشوكولا ذوبتها في حمام مريم، وغادي نزيد لها دانون شوكولا اولا دانيت باش غادي نوجدوا الكاناش ديالنا اللي غادي نزينوا بها لاطاغط. كيجي هذا هو الشكل النهائي ديال الكاناش، خفيفه ولامعه. غادي نحاولوا اننا نخدموا بها في الساعه باش ما تجمدناش. هنا انا درت واحد لابوش وغادي ندير بحال الدميعات في الجنب ديال لاطاغط. من بعدها كنشدو هذاك الشيء اللي بقى لنا من الكاناش وكنبقاو نوصلوه بهذه الطريقه لكاع الجوانب. من بعد ما دخلنا لاطاغط ديالنا الثلاجه واحد 5 دقائق على ما شدت راسها، انا عندي هاد لابوش درت فيها لا كريم اللي بقات لي من التزيين تاع لاطاغط، يعني من التغليف ديالها، وغادي نبدا ندير وريدات بشكل عادي. نتوما التزيين حسب الذوق، كل وحده تزين بالطريقه اللي بغات. هنا كنوضح لكم الطريقه اللي نحيدوا بها هذوك الوريقات باش كتبقى لنا الجناب ديال لاطاغط نقيه. كيجي هذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغط. كنتمنى اذا عجبكم الفيديو تبارطاجيوه مع اصحابكم، ديروا لي لايك وكومونتير، واللي مازال ما ابونيش في لاشين يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا على حسن تتبعكم، والى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله.